هلا حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا حسوني راح يجي هسه، نريد نروح لعرس، راح اسوي مقلب، راح ادير عليه مي وهو ما يدري، راح يجي لبيتنا وانا واقف بالجهة الثانية، انتظرونا. هنا جهزت الصونده مال المي ومنتظر حسين يجي. شباب، هذاك حسون اجى، باعوله راح البدو بهاي الجهة ما يدري بيه. راح البير، راح البير، راح البير. اسمع اسمع اسمع. لا لا لا، قاعد ابو طيبة. شباب، هاي الدنيا مو تحر، شني؟ ما ادري اذا العريس سابع او شو اسمه. اجى حسين، راح اسرع، شو اسمه؟